كيفاش نرجع فلوس ال shopping في تركيا؟ انت كسائح معفى من الضريبه، ملا علاش مازلت تخلص فيها؟ باش نقول لكم كيفاش ترجعوا TVA على الحاجات اللي قاعدين تشريو فيهم، من الحوايج، صبابط، sac à main، maquillage، منقالة ولا حتى تليفون. عندك الحق باش ترجع ال TVA اللي قاعدة تخلص فيهم، واللي هي من 8 ل 18%. اما كيفاش نجم نرجعهم؟ اول حاجة لازم تعرفها اللي فما شروط. اول شرط، الحاجات اللي شريتهم لازم تكون فوق مبلغ معين، وال montant هذاك يختلف من بوتيك الاخر. وعلى فكره، فما بوتيكات ما عندهمش خدمة ال tax free. الشرط الثاني انك لازم قبل ما تخلص تقول لهم اعطيني ورقة tax free. اهم حاجه، ما تنساوش باش تهزوا ال passeport نتاعكم باش ال vendeur منه les informations نتاعك باش يحطهم في ورقة tax free. كيفاش وين نرجع ال TVA نتاعي؟ الطريقة الاولى هي في les malls، هذم اهم خمس مولات تلقاو فيهم خدمة استرجاع الضريبه. والطريقة الثانية هي مطار اسطنبول الجديد، كانك مسافر على الخطوط التركية تلقاهم في ال A13، وكانك على الخطوط التونسية K27، وين باش يحط لك ال cachet على facture نتاعك الكل. هذه المرحلة الأولى. على فكره، الحاجات اللي شريتوهم لازم يكونوا معاكم نهارتها، على خاطر لازم يشوفوهم. على هذاك حطوهم في فاليز وحدهم، وحاولوا امشيوا على بكري للمطار، خاطر باش تلقاو الصف، باش ما تتعطلوش ويفوتكم ال vol، surtout اللي المطار راهو كبير برشا وفما مشيه باهيه قبل ما توصلوا لل salle d'embarquement نتاعكم. وتوا باش نتعداو للمرحلة الثانيه. بعد ما تتعداو الديوانه، لوجوا على exchange tax free باش تلقاوها على يدكم اليمين، على خاطر غادي باش يرجعوا لك فلوسك بالليره، وتنجم زاده تبدلهم بال devise اللي تحب عليه.